Guys، اشتقتوا لي؟ صار لي 3 ايام مصورت لكم، لانه انا كثير وحده قليلة الذوق وما بصور ونسيانتكم، ولازم اكل بهدله. خلاص؟ خلاص. Okay، تعال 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 ام نجمه. Hi guys. طلعت لي هون حبه، عم حطيت لها نجمه. مين مثلي؟ عارفه مو بس انا، يمكن في عالم بتعمل هيك شيء. يعني والله لي شي 10 دقائق فعليا قدام الكاميرا. ايه. وما عم بعرف شو بدي احكي. خجلانة منكم. خجلانة، لي 3 ايام مش منزله لا Snap ولا شيء. قلة الذوق، هل تعلمي انك قليلة الذوق؟ بس خلص. شو خلص؟ انا كنت اخذ استراحة وخلص، خلصت الاستراحة guys. كذابة كذابة، شو تكون فيها هيك؟ لا عن جد خلصت الاستراحة، بس عندي اخبار حلوة كتير الكم. يا سلام يا الله، شوفي عن جد كثير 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 اخبار حلوة. في عندي شغله وحده. وحده؟ ايه ايه. عندي ثلاث اخبار. خبريني وحده بس. والثلاثة سفر. ايه، خبريني وحده بس. ليش وحده؟ لك هيك عشان يضلوا متحمسين. اسمعي مني، خليني يموتوا ويموتوا ويجنوا، وحده بس. طيب راح احكي لكم على وحده، في منكم بيعرفها لانه على غير منصة، وفي منكم لا. بس هون انا مسافرة على المغرب. بس انا مو رايحة مع guys. لا ما انا رايحة، انا مسافرة على المغرب كرمال السلسلة. تمام. المشكلة انه التوقيع ان شاء الله حيتاخد، تمام، كرمال السلسلة، بس ما بدي احكي لكم تفاصيل لانه بدي تحضروا السلسلة وتشوفوا تفاصيل مهمة صارت معي، وكيف رح احصل على التوقيع، وكيف اني انا وصلت انه ممكن احصل على التوقيع من سعد المجرد. ف يعني كثير حماس، يعني كثير حماس، وكثير هيك متوترة انه انا مسافرة على المغرب. ايه. وعندي رح قابل سعد المجرد. طبعا بتعرفوا انه فنانة المفضل سعد المجرد. ايه، فنان المفضل بالنسبة لي. ايه. من 100 سنة. من 100 سنة هي فنانة المفضل سعد المجرد، كانت تقول انه بدها تتجوزه. خلص تتجوز راح. المهم فهذا هو اللي يعني اللي صاير. وكمان في سفرتين قبل المغرب قريبا جدا. بتشبه لكروني. شيلي شيلي هيدي قاصين على الصفر، شكلها بيضحك. تشبهك. شيليها ولو. ايه، فعندي سفرتين قبلها. تمام، حكون تقريبا مسافرة لمدة 20 ل 25 يوم، مش حكون هون يمكن. يلا انا كيف بدي اعيش من دوني؟ حاجي يمكن يومين ثلاثة بس وحارجع اروح. فبس هيك، هيدي هي السفرة، هيدي هي الأخبار. الأخبار بدي شدك فيها من شعرك. آي. لأنه ليش؟ بدك تتركينا أنا وماريانا. ايه عادي حبيبي، شو بعمل إذا أنتو باسبوركم سوري؟ شو بعمل؟ هي قصف جبهة. هلا الفكرة هي إنه أنا بدي مساعدتكم. ليش؟ لأنه أنا أول مرة بحياتي بزور المغرب وراح أكون لحالي. ف الحفل حيكون بهاد المكان، مازاغان Beach and Golf Resort. Okay، ف ماني عارفة، مكتوب Route de Casablanca الجديدة، هذا المكان. Okay، Route de Casablanca الجديدة، هيك شيء. فالطيران وين لازم احجزه؟ على اي مدينة؟ و يعني هالامور هيدي ساعدوني فيها بس شوي. وشو كمان كان بدي اسال؟ كان بدي اسال ايه، بس هيك. الاهم شيء عندي بالنسبة لي الطيران، بالمطار، ويعني على اي مطار، مشان انا من هونيك اختار اوتيل يناسبني، يعني عرفتوا. فبس هيدي بدي مساعدتكم.